السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم Craft Gamer. اليوم راي بدنا نعمل تظبيطات بهالبيت اللي وراي، ويضل كمان شوية وقت ان شاء الله ونعمل تظبيط شوية. ولا بدي اعمل لهم. يلا نبدأ. أول شي بنظبط هاي الزاوية اللي فيها أغراض كلها، بنكسرها السرير، بنغير له مكانه. وبنفتح هاي شيت البلوكات، ناخد لنا سلابات، ناخد لنا بلوكات عادي، بعدين بنرولهم. اعتقد ان البلوكات ما حتكفيني. يلا ناخد لنا هيك هيك هيك. والسلابات ما لها بقلب البيت لانه ما له اساسا بيت. شو ناخد لنا pickaxe لانه اساسا بيت هذا ما انه بيت عادي، يعني انه بيتي خشبي حجري. شو دخل ال slab؟ فعشان هيك رايحين نستخدم خشب بدل عن ال slab. ناخد لنا خشب ابيض، ستاكين، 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 ومنروح هون بنسوي stack منه slab، ناخده. وخلاص. ونمسك هذا نحطه هون هون، شو نبدأ من فوق ما إلين هون هيك. بعدين نمسك لنا سلابة هون وهون، لا ما هون، هذا بدي axe. يوهو كسر ال axe، شغلتين سريعة ال axe، بس ما كان بشي كسر كسر. ناخد لنا خشباية. هيك ناخد لنا ال axe، نمسكه بنكسر هاي، ناخد لنا نحطه هون، بعدين نكمل نحطها هون وها هون وها ها هون. okay هاي اللي بالنص اعتقد انه لازم نكسرها ولا لا، نكسرها ولا لا، ولا نخليها ونعملها هيك هيك سلاباية هيك. السلاباية اللي هون بتكسروها بتسووا بلوكة كاملة، مش على اساس انها سلاباية وفي سلاباية تحت هيك. هون تحط بلوكة هيك، بعدين بتجيبها بتحطها هيك وفوق وهيك وهون كمان، بعدين نصححها هون وهون وهون. ويرع انا زودتها شوي على كل حال. هون منيح لانه عشان الضوء. هيك. بعدين بهي المنطقة بدي احط بلوكات. بعدين بهي المنطقة اللي هون بحط سلابة هيك، وهي المنطقة لازم بغطيها بهالطريقة. هيك بس. بعدين هيك نكون خلصنا منه. بعرف انه مخرب الموضوع بس يلا شو نساوي. هيك كمان، لا مو هيك، ما هيك، المفروض تكون تحت من هون، ولا مو من هون. خلاص خلينا نكسرها، ما ضروري نغطيه اساسا. كسرته. تعال كبيرة، نكسر بعدين اللي فوق منيح، بنكسر بعدين. ها من هون ناخد من هيك هيك، وواحدة تنتين ثلاثة، خدنا ثلاثة. ايوه بعدين ثلاثة بناخد رابعة كمان، وواحدة اثنتين ثلاثة أربعة. نكسر المنطقة وناخد لنا من هون أو من هون، من هون ناخد لنا باب، باب خشب هذا هيك بنركبه هون، بس بتركب. لا صح، شو ننزل هاي؟ شو رأيكم؟ بنزلها وبرجع لكم. okay خلصته. بعدين بنكسر هاي المنطقة محل ما سوينا الفخ. وليش؟ مشان لأنه هون حنساوي سرير ولا مو هون، هنيك بالزاوية. هلا إذا كسرنا بضل مكتبة؟ لا، راح كتب وأعمل لهم في الأغراض. هذا كتبة pickaxe. بعدين هلا هون بنسوي لنا شويتين، ايه اثنين ثلاثة أربعة، نعمل هيك واحد اثنين ثلاثة ثلاثة وريح أربعة. هاي مكسرة ولا لا؟ هاي مكسرة أيوة. بعدين نجيب من هون واحد. ليش slab ه؟ بنحط block كاملة، بنكسر شمعة وبنحطها هون. بنكسر هيك ولا لا؟ لا لا، هيك هيك. وبنجيب slab اية نحطها فوق هيك هيك هيك، ونحط block ات تحتها ويرع block ات. ما تشوف تجيبوا axe. شكل ال axe حيتكسر هيك هيك. حطوا slab المفروض هون block. okay بنيجي هيك بعدين هون block block هون slab ي block آخر شي block. بعدين بننزل هيك وهون كمان شرح block block block. بعدين بننزلها هيك. نغطي المنطقة هيك، بنجيب السرير بنحطه هون، بنجمع هدول تنتين، نكسرها أول، نجمع هدول تنتين نسوي ال slab كبيرة، نجمع هدول تنتين نسوي بال slab هيك، وحدة تنتين. خلص هيك نكون خلصنا السرير تقريبا. أيوة احنا رفقاتي هون سرير هون شو نظبطه. خلص هيك نكون خلصنا تظبيطات مؤقتة. والله ما أنا حاسة إني كبرت المنطقة زيادة. ها بس الكواليس بظبط عليه. لا أنا مش نكمل، أنا الحين بظبط عليه أكتر. لو كان بيتكم كبير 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 ظبطوا عليه هيك. بعدين ميل ميل ورع، بعدين نزل ايش كذا، بعدين كمل وصغرته أحسن. بعدين كسر كسر هاي. بعتقد انه زي كده خلاص. ايوه خلاص. لا او في شيء اخير ولا لا؟ لا لا. زي كده خلاص. لا تنسوا like و favorite subscribe، وان شاء الله نزلتكم الحلقة. مع السلامة. انا بعدت شوي خلف الكواليس.